برج العقرب عن طريق التاروت. يلا يا برج العقرب ونشوف ايش راح يطلع لنا. قول بسم الله وننطلق. سيء، عشاري السيوف، سيء يا برج العقرب، لأنه بالعادة معروف برج العقرب على أنه هو برج غدار، بس للأمانة أصحاب هذا البرج أشخاص كلش لطيفين وكلش على نياتهم، ما أدري أنا اللي مقابلهم هيك ما أعرف، بس هاي البطاقة تدل على أنه أنت يا برج العقرب ممكن تجيك غدرة من أشخاص مقربين. كون حذر، التاروت هو مو علم غيب وأنا حقول لك شيء حيصير، التاروت هو علم فلك وعلوم موجودة طبيعية، وبالوقت نفسه احنا نستخدمها للحظ. فأنت بما أنه طلعت لك هذه بالحظ، احنا نقول الحذر واجب، فأخذ حذرك وكون حذر أكثر. وتحياتنا لكم يا برج العقرب.